في قرية هادئة تقع بين جبال النور، عاش صياد شاب يدعى كمال. كانت حياة كمال تدور حول الصيد في البحيرة التي تلمع تحت ضوء القمر. كان كمال يحمل في قلبه حبا كبيرا للطبيعة، وكان يشعر بأن هناك شيئا في البحيرة يفوق جمالها المعهود. تفاجأ كمال وأثار الفضول لديه، فاقترب منها بحذر وسألها: من أنت؟ وكيف أتيت إلى هنا؟ ابتسمت الحورية وشرحت له أنها من سكان البحار البعيدة، وجاءت إلى البحيرة هربا من الصيادين في مواطنها. توالى اللقاء بين كمال والحورية كل ليلة، حيث كانت تروي له قصص البحار وأساطير سكان الأمواج. وكانت الحورية تعجب بسماع قصصه عن الجبال والحياة البسيطة التي يعيشها. مع الوقت، بدأ كمال يشعر بشيء أكثر من الصداقة نحو الحورية. في يوم من الأيام، عندما حل الفجر ودقت لحظة الفراق، بدأ كمال يشعر بحزن عميق. قرر أن يبوح بحبه أمام الحورية قبل أن تختفي إلى الأبد. وعندما فعل ذلك، تجلت حقيقة أن الحوريات تستطيع العيش بين البشر إذا ما تقدم لها أحدهم بحب صادق. قبلت الحورية حب كمال وقررت العيش معه بين قمم الجبال الشاهقة، حيث يعيشان حياة سعيدة تجمع بين سحر البحر وسكون الجبال. وهكذا تحولت البحيرة إلى رمز للحب الصادق والشجاعة. صارت هذه القصة تتناقلها الألسن وتحولت إلى أسطورة بين سكان القرية، حيث يؤمن الناس بأن الحب يستطيع دائما إيجاد طريقه حتى في أبعد الأماكن.